باعتبارها أقوى مقاتلة على كوكبنا، فإن F-22 في الخدمة منذ أكثر من 20 عاماً، وما زالت حتى الآن لا مثيل لها، نظراً لكونها لا تقهر. فقد أوقفت الحكومة الأمريكية إنتاجها، لكن هذا لا يعني أن F-22 نهاية الحياة. قامت شركة لوكهيد مارتن ذات مرة بترقية وتحسينات جريئة جداً لطائرة F-22 وباعتها إلى القوات الجوية الأمريكية. هذا البرنامج سري للغاية، وستصبح الطائرة F-22 المحسنة أساساً نموذجاً جديداً لسلاح الجو. تم اشتقاق تصميم FB-22 من مقاتلة F-22 ربط، وقد بادرت شركة لوكهيد مارتن بتصميمها على أنها قاذفة إقليمية من أجل استكمال أسطول القاذفات الاستراتيجية العسكرية الأمريكية القديم. قبل أن تكون الطائرة F-22 ربط في الخدمة، بدأت شركة لومو من خلال استخدام تصميم وقدرات F-22 في دراسة جدوى فاصلة FB-22، لأن التجربة التي جمعها الجيش الأمريكي في حرب أفغانستان أثبتت قيمة القاذفة، والتي يمكن أن تبقى في المسرح بدون أنظمة دفاع جوي. على الرغم من أن F-22 ليست سوى مقاتلة تفوق جوي، إلا أنها تتمتع أيضاً بقدرات جو أرض معينة. أجرت شركة بحثاً داخلياً حول هذا الموضوع، وكان أحد الأهداف الرئيسية هو استخدام قدرات F-22 جو أرض مع الحفاظ على التكاليف عند الحد الأدنى. تحقيقاً لهذه الغاية، اقترح العديد من التحسينات وإعادة تصميم هيكلي رئيسي لجسم الطائرة والأجنحة، مع الاحتفاظ بمعظم معدات إلكترونيات الطيران في F-22. في الأيام الأولى للمشروع، زادت شركة لومو من حمل الأسلحة الداخلية عن طريق إطالة وتوسيع هيكل F-22، ومع ذلك فقد وجد لاحقاً أن هذا الحل سيؤدي إلى خسارة في التكلفة تقارب من حيث الوزن والمواد والتطور. ولتجنب هذه المشكلة، قررت شركة لومو توسيع الجناح إلى شكل مثلث كبير لضمان جسم الطائرة سليم. مساحة جناح FB-22 هي 3 أضعاف مساحة جناح فاصلة F-22، والتي يمكنها تخزين المزيد من الأسلحة والوقود. تشير البيانات المختلفة إلى أن الطائرة FB-22 يمكنها حمل من 6810 إلى 9720 كيلوغراما من الأسلحة في المقصورة، بما في ذلك 454 كيلوغراما و908 كيلوغراما و2270 كيلوغراما من الذخيرة المختلطة، أو من 28 إلى 32 قنابل ذات قطر صغير باستخدام شماعات خارجية. يمكن زيادة الحمل المحمول إلى 16200 كيلوغراما، وهو أعلى بكثير من فاصلة F-22، وقد تضاعف نطاق FB-22 3 مرات تقريباً، من 970 كيلومتراً إلى 2600 كيلومتراً، مما يجعل FB-22 إلى مستوى قاذفة قنابل إقليمية، مقارنة بF-111، لأن لوم تم تطويره في الأصل بحيث يمكن لFB-22 استبدال F-15E وتولي بعض مهام B-1 وB-2. على الرغم من أن مفهوم FB-22 المبكر لم يكن له ذيل، إلا أن التصميم النهائي أضاف ذيلاً مزدوجاً، وقد يستخدم محركاً أقوى مثل فاصلة F-35 إسبرات ووتني F-135، أو جنرال إلكتريك رولز رويس فاصلة F-136، لكنه قد لا يختار فوهة توجيه الدفع على فاصلة F-22. الحد الأقصى لسرعة FB-22 هو 1.92 ماخ، ولأن الطائرة تؤكد على القدرة جو أرض مع الحفاظ على خصائص التخفي، فإن FB-22 ستفتقر إلى القدرة القتالية. باستثناء الأجنحة، ستحتفظ FB-22 بمعظم تصميم فاصلة F-22 ربط، بما في ذلك من إلكترونيات الطيران والبرمجيات والتحكم في الطيران، وذلك لتقليل تكلفة تكامل البرامج في المراحل الأولى من عملية التصميم. سيتم تصنيع جسم الطائرة FB-22 بواسطة شركة في مصنع فورت وورث بولاية تكساس، وتجميعها في ماريتا، جورجيا، حيث ستكون بوينج مسؤولة عن التجميع النهائي للطائرة. في عام 2003 في اجتماع العضوية العسكرية في مجلس النواب، تصور وزير القوات الجوية تنظيم جيش من 150 طائرة من طراز FB-22. وفي عام 2004 قدم لوم رسمياً FB-22 إلى القوات الجوية لتلبية متطلبات سلاح الجو للقاذفات الاستراتيجية المحتملة، كحل مؤقت ليكون جاهزاً للعمل بحلول عام 2018، لأن FB-22 مشتقة من فاصلة F-22 ربط. تكلفتها بالفعل منخفضة تصل إلى من تكلفة تطوير القاذفة الجديدة، أي حوالي 7 مليار دولار كتكلفة تطوير، منها تكلفة جسم الطائرة 1 مليار دولار أمريكي. بالإضافة إلى ذلك، كقاذفة قنابل شبح، تم تصميم FB-22 لحمل الأسلحة من الخارج،
بينما تظل متخفية بمساعدة جراب قابل للفصل ومتعدد الأوجه يعرف باسم فتحات أسلحة الجناح. قبل يوم هذا، لا يمكن للطائرات أن تظل خفية إلا إذا كانت تحمل أسلحة في الداخل. مع أجهزة الاستشعار المتقدمة، لا تستطيع FB-22 اكتشاف موقع رادار العدو فحسب، بل يمكنها أيضا تحديد نوع مرافق الرادار حتى النماذج. إذا كان مصدر موجة الرادار هو قاعدة صواريخ أرض جو، يمكن لجهاز الاستقبال YLO-94 تحديد موقعه، لأن FB-22 أسرع بكثير من F-35.B-2، وليس من السهل أن تتعرض للصواريخ المضادة للطائرات. كما أن سرعة FB-22 العالية تزداد بشكل كبير مسافة القصف. بأخذ القنبلة صغيرة القطر الموجهة من خلال نظام تحديد للمواقع العالمي GPS كمثال، يتم إطلاق FB-22 بسرعة تفوق سرعة الصوت، وتزداد مسافة القصف بنسبة مقارنة بالطائرات دون سرعة الصوت. والقنبلة ذات القطر الصغير هي أخف من قنبلة MK-8 500 رطل، تسترشد بأقمار GPS الصناعية، والقذيفة مصنوعة من الفولاذ المقوى وتحتوي على مواد شديدة الانفجار، لذلك يمكن أن تصيب نهاية القنبلة ذات القطر الصغير الهدف بأفضل زاوية، وسوف تخترق الهدف وثم تنفجر. ومع ذلك، عندما تم الإعلان عن خطة التصميم مع تقليص إنتاج فاصلة F-22 ربط، كان مستقبل FB-22 استناداً إلى تصميم رابتور غائماً أيضاً. ويبدو أن شركة لوم طورتها بعد مراجعة دفاعية استمرت 4 سنوات في عام 2006، والتي دعت إلى إدخال قاذفة استراتيجية جديدة بحلول عام 2018، لأن وزارة الدفاع تريد قاذفة استراتيجية ذات مدى أطول. بالإضافة إلى نموذج التطوير FB-22، أطلقت شركة لوم أيضاً نسخة قائمة على الناقل من فاصلة F-22، وهي F-22 NC ربط. إذا كان هذا يمكن إنتاج بكمية كبيرة، فمن المقدر أنه لا يوجد F-35 شيء الآن. وبدءاً من عام 1988 حث الكونغرس الأمريكي البحرية على تبني نسخة مكتسحة الجناح من المقاتلة الجديدة في إطار برنامج المقاتلة التكتيكية المتقدمة التابعة للبحرية NATF. وفي المقابل، اعتبرت البحرية NATF بديلاً محتملاً منخفض التكلفة لتطوير مقاتلة حاملة الطائرات الخاصة بها. وافقت القوات الجوية الأمريكية على تقييم قاذفة شبحية محسنة تعتمد على الناقل طورتها البحرية في إطار برنامج الطائرات التكتيكية المتقدمة ATF لتحل محل طائرة F-111 القديمة. في الواقع، ستسمح الاتفاقية للقوات الجوية باستخدام البحث والتطوير البحري لإنتاج قاذفات جديدة، بينما تستخدم البحرية أيضاً القوة الجوية لتطوير طائرة حاملة شبحية جديدة. تتطلب البحرية أن يكون لدى NATF أداء جيد منخفض السرعة وجودة معالجة منخفضة السرعة، ومقاومة للتآكل مع قدرة هجوم فوق الأفق، وقادرة على الدوران عند 1.5 G محملة بكامل طاقتها بسرعات فاصلة M0.2، وتحتاج أيضاً إلى حمل ما يكفي من الوقود للتعامل مع فشل الهبوط يحتاج إلى العودة إلى الطيران. بالطبع، يمكن للطائرات التي تعتمد على الناقلات ذات الإقلاع والهبوط قصير المدى العمودي أن تتجاهل هذه القاعدة. وتقدر البحرية أن الوزن الفارغ للنوع القائم على الحاملة سيزيد بمقدار 1.81 طن مقارنة بالنوع الأرضي، وسيزداد الوزن الإجمالي بمقدار من 1 إلى 2 مرات. نقطة استخدم أجنحة متغيرة أو المساحة التي يشغلها الجناح الرئيسي المطوي ليست أكبر من حالة F-14 الجناح الرئيسي عند أقصى زاوية اكتساح، أي أن طول الطائرة الحاملة الجديدة لا يتجاوز 19.13 متراً ولا يتجاوز طول جناحيها 11.58 متراً. إذا اختارت البحرية الأمريكية تطوير نموذج حاملة الطائرات F-22، فستحتاج إلى اختراق العديد من العقبات التقنية الرئيسية. أولاً، يجب على الطائرة القائمة على حاملة الطائرات التعامل مع تحديات الإقلاع والهبوط التي تختلف اختلافاً كبيراً عن الطائرة الأرضية، ويجب أن يكون جسم الطائرة أكثر قوة لتحمل القوة التي تمارس أثناء الهبوط لمسافات قصيرة مدعوماً بطرد وخطاف ذيل F-22 F-22 هو في الواقع تعديل لوكهيد للجناح المتغير الذي تم اجتياحه على أساس F-22 من أجل مراعاة الأداء منخفض السرعة للسفينة، بدلاً من النسخة الشبح من F-14. يمكن لنات F-22 F-22 استخدام نفس نهج الجناح المتغير مثل فاصلة F-14، مما يسمح للطائرة بالطيران ببطء كاف للهبوط بأمان على حاملة الطائرات. كما يمنح تصميم جناح الاجتياح المتغير نفسه المهندسين يجلب العديد من المشاكل. أولاً، التكلفة العالية لصيانة معدات الجناح المكنسة للبحرية.
والتي تم إثباتها على فاصلة F شرطة 14 حتى ولو كان تصميم الجناح الجديد لANAT F شرطة 22 F شرطة 22 قد لا يقلل من التكاليف. ثانياً، هناك أيضاً سبب للاعتقاد بأن تصميم جناح الاجتياح المتغير سيؤثر على أداء التخفي لANAT F شرطة 22 F شرطة 22 إلى حد معين. إذا كان سطح اتصال جناح الاجتياح المتغير على الرادار ينتج صداً عالياً كافياً، فسوف يتسبب في قفل الطائرة بالأسلحة. ومن السهل أن نفهم لماذا لم تختر البحرية الأمريكية ANAT F شرطة 22 F شرطة 22 لأنها معقدة ومكلفة، مما يجعل من الصعب أيضاً على ANAT F شرطة 22 F شرطة 22 لتصبح الخيار الأول للبحرية. لكن هذه الطائرة وسيم جداً حقاً. ما رأيك؟ حسناً، محتوى هذا العدد هنا. أنا السيد هو ولي، أراك في المرة القادمة.